كيبدا الفيلم في شي قبيلة قبل التاريخ، وهما كيستعدوا لرحلة الصيد قبل موسم الشتاء. وهذه هي أول مرة غادي تختار فيها كيدا باش يمشي معاهم. وهاد كيدا هو ولد سيد القبيلة، وأمه كانت خايفة عليه بزاف على سلامته وحيت باقي صغير في العمر. ولكن الراجل قال ليه أنه خاص يثبت جدارته للقبيلة. وفي النهار الآخر بدات الرحلة ديالهم بعد توديع أهلهم. في الليل بدا بواد كيدا كيعلمو كيفاش يشعل النار، ولكن داكشي كان صعيب عليه. في النهار الاخر كيتلاقاو مع اشخاص من قبيله اخرى باش يتقارنوا في الرحله ديال الصيد ديالها، وهما كيصيدوا لقاو خنزير وصيدوه، وطلبوا والد كيدا منه انه يقتلو، ولكن كيدا ما قدرش. المهم دازت ديك اللحظه وملي بداو ياكلوا في العشاء هاجمهم النمر وقتلوا واحد منهم، وكيدا عرف الخطوره ديال الموقف. المهم كدوز الايام وبوات كيدا كيحاول يعلمو كلشي، ورسم ليه خريطه في يدو باش يرجع للقريه الا بقى بوحدو. قال لي على طريقه عيش ديال الذئاب، والقائد ديالهم الفا داز ليه. وغد في الصباح وصلوا لبلاصه ديال الصيد، لقاو واحد السلب كبير ديال التيران البريه وهجموا عليهم، والتيران بدات كتهرب باش كطيح في واحد المنحدر. وكان واحد الثور غادي متوجه لجهه كيدا وهز بقرونو وداه للمنحدر، وكيدا حتى هو طاح. ولكن الزهر ما طاحش من المنحدر وبقى شاد في الصخره، وحاول بواو يعتقو ولكن تملص. من بعد ما تملص ليهم حاول بوا باش يهود يعتقو، ولكن ما خلاه حتى واحد يهود. وقالوا ليه انه ميت ومستحيل يوصل ليه. وملي هزوا داكشي اللي قدروا عليه من الصيد رجعوا لعائلتهم والقريه ديالهم، وخلاو كيدا يسمى حيت كيظنوا انه ميت. ولكن ملي قرب منه نسر هو ينوض، ولكن كانت رجله مهرسه، وبدا كيحاول باش يهبط ولا يطلع، ولكن الامر كان صعيب عليه بزاف خصوصا انه مهرس. المهم كيدوز شويه ديال الوقت وكتبدا الشتا كتصب والواد كيعمر، وملي عمر الواد نقز فيه وقدر انه ينجو، وبدا الرحله ديالو باش يرجع للقريه ديالو. ولكن في الطريق كيهاجموا هاد المجموعه ديال الذئاب، وهرب ليهم وطلع لهاد الشجره وضرب واحد منهم. وهذا اللي ضرب طلع هو الفا اللي قال ليه عليه بواه، وبقى معلق في هذيك الشجره حتى النهار الاخر. وفي الصباح بغى يقتل الذئب المصاب ولكن ما قدرش، وقرر انه يعاونو ويداويه، وربط ليه فمو باش ما يعضوش، وحاول انه يتقرب منه ويخليه صديق ليه. المهم بقاو هكا على الحاله وكدوز ليه، وكان كيدا كيستافد من الدروس ديال بواه ولا كيفاش كيشعل النار وداكشي. من بعد ايام كيتشافى الذئب وكيكمل كيدا الطريق ديالو، وكيكمل كيدا الطريق القريه ديالو قبل ما يوصل موسم الثلج. وخلى الديب وراه ولكن بقى تابعو، وكتستمر الايام وكان الديب باقي تابعو، ولاو كيتعاونوا في الصيد بجوج. مع مرور الايام ولاو صديقين. ومن بعد كيطيح الثلج ولكن خونا باقي كيصيدوا بجوج. وفي الليل كيبانوا ذئاب ومشى معاهم الفا، وكيدا بقى مكمل الرحله ديالو بوحدو، كيسافر بالنهار وكيخيم في الليل. وفي الطريق كيتلاقى كيدا مع الفا مره اخرى وكيتوجه جهته، ولكن كيطيح في الثلج، ولكن قدر انه يخرج وكملوا الرحله ديالهم بجوج. وفي الطريق كيلقاو شخص ميت وخدم من عنده كيدا الرمح ديالو. ومن بعد كتم جايه جهتهم عاصفه ثلجيه، والضباع كانوا تابعينهم. ومن حسن الحظ ديالهم لقاو واحد الكهف، ولكن ملي دخلوا ليه لقاو فيه حتى هو نمر. وبدات الفا كتضارب معاه، ولكن هو كان قوي عليها بزاف، ولكن قدر كيدا انه يضربه بالسهم ويقتله. من بعد كيكملوا الرحله ديالهم وقربوا للقريه ديال كيدا، وحتى الفا كان مصاب وعيا وهزو وكمل الرحله ديالو. ومن بعد جهد طويل قدر انه يشوف القريه ديالو من بعيد، وملي وصل كان كلشي مصدوم حتى الوالدين ديالو، وطلب منهم كيدا انهم يعالجوا الفا، وتبين لهم انها كانت انثى وحامله. وفي الرحله ديال الصيد الثانيه النوبه الاخرى كانوا معاهم الذئاب وفي جنبهم، وبداو الرحله ديال الصيد. وهاد المره الذئاب معاهم كانوا غادي يعاونوهم في الصيد في المؤونه ديالهم قبل وقوع الشتاء.